السلام عليكم. مرحبا بكم في قناتكم باست 2020 المختصة في شؤون الرياضية. فضلا وليس أمرا يرجى الاشتراك في القناة ليصلكم جديدنا. موضوعنا اليوم يخص الجولة الرابعة من تصفية كأس إفريقيا وترتيب المنتخبات وما ميز هذه الجولة هو تأهل منتخبات عربية: تونس، الجزائر، مصر، المغرب. فألف ألف مبروك لكل هذه المنتخبات العربية. هدف مقابل هدف. تشاد تتعادل مع غينيا بهدف مقابل هدف. السنغال تفوز على غينيا بيساو بهدف نظيف. جزر القمر تفوز على كينيا بهدفين مقابل هدف. غينيا الاستوائية تفوز على ليبيا بهدف نظيف. جنوب السودان يفوز على أوغندا بهدف نظيف. الجزائر تتعادل مع زيمبابوي بهدفين مقابل هدفين. إسواتيني تتعادل سلبيا مع الكونغو. مالاوي تتعادل سلبيا مع بوركينا فاسو. جنوب افريقيا يفوز على ساوتومي ب4 أهداف مقابل هدفين. غامبيا تفوز على الغابون بهدفين مقابل هدف. بوتسوانا تفوز على زامبيا بهدف نظيف. الكاميرون تفوز على الموزمبيق بهدفين نظيفين. السودان تفوز على غانا بهدف نظيف. ليسوتو تتعادل مع البنين سلبيا. رواندا تتعادل مع الرأس الأخضر سلبيا. مدغشقر تتعادل مع ساحل العاج بهدف مقابل هدف. إثيوبيا تفوز على النيجر بثلاثية نظيفة. جمهورية الكونغو تفوز على أنغولا بهدف نظيف. سيراليون تتعادل مع نيجيريا سلبيا. إفريقيا المغرب تفوز على إفريقيا الوسطى بهدفين نظيفين. مصر تفوز على التوغو بثلاثية مقابل هدف. مالي تفوز على ناميبيا بهدفين مقابل هدف. وتونس تتعادل مع تنزانيا بهدف لهدف. وإليكم الآن جدول ترتيب مجموعات تصفيات كأس الأمم الإفريقية. المجموعة الأولى: مالي في المرتبة الأولى ب10 نقاط وزائد 4 أهداف. المرتبة الثانية غينيا، ثالثا ناميبيا، رابعا تشاد. كما نضع بين أيديكم برنامج الجولة الخامسة لكل المجموعات كما تلاحظون. المجموعة الثانية تحتل الصدارة بوركينا فاسو ب8 نقاط، وأوغندا المرتبة الثانية. المرتبة الثالثة مالاوي، والسودان جنوب السودان في المرتبة الرابعة. مجموعة غانا تحتل الصدارة ب9 نقاط زائد 4 أهداف. جنوب إفريقيا أيضا ب9 نقاط. المرتبة الثالثة السودان، المرتبة الرابعة ساوتومي. كما تلاحظون مقابلات والنتائج وبرنامج الجولة الخامسة كالعادة.
المجموعة الرابعة مجموعة غامبيا ب7 نقاط مع الجابون ب7 نقاط، أيضا مع جمهورية الكونغو الديمقراطية وأنغولا في المرتبة الأخيرة بنقطة واحدة. المجموعة الخامسة يتصدرها المنتخب المغربي، المنتخب العربي المتأهل بجدارة إلى كأس أفريقيا في الجولة الرابعة مع موريتانيا، بوراندي وجمهورية إفريقيا الوسطى في المرتبة الرابعة. ألف مبروك للمنتخب المغربي. مجموعة البلد المنظم الكاميرون ب10 نقاط، المرتبة الثانية يحتلها الموزمبيق ب4 نقاط، الثالثة للرأس جمهورية الرأس الأخضر، والمرتبة الرابعة لرواندا بنقطتين في مؤخرة الترتيب لهذه المجموعة. مجموعة المنتخب المصري، المنتخب العربي أيضا المتأهل ب8 نقاط مع جزر القمر، أيضا ب8 نقاط. المرتبة الثالثة لكينيا، المرتبة الرابعة والمؤخرة لمنتخب الطوغو. المجموعة الثامنة مجموعة الجزائر، المتأهل أيضا بدوره ب10 نقاط زائد 8 أهداف. المرتبة الثانية احتلها زيمبابوي ب5 نقاط، أما المرتبة الرابعة لبوتسوانا، أما المرتبة الأخيرة زامبيا ب3 نقاط. ألف مبروك أيضا للمنتخب الجزائري. مجموعة السنغال المجموعة التاسعة يتأهل بجدارة ب12 نقطة، المرتبة الثانية احتلتها الكونغو ب7 نقاط، المرتبة الثالثة غينيا بيساو، أما المرتبة الأخيرة بنقطة واحدة احتلتها إسواتيني.
مجموعة المنتخب التونسي أيضا تأهل بجدارة ب10 نقاط زائد 5 أهداف. أما غينيا الاستوائية ب6 نقاط وتنزانيا ب4 نقاط. أما المنتخب العربي الليبي في المرتبة الأخيرة ب3 نقاط قبل الجولة الخامسة. ألف مبروك للمنتخب التونسي، وأتمنى التوفيق للمنتخب الليبي في المقابلات القادمة. منتخب ساحل العاج المنتخب الكبير ب7 نقاط في المرتبة الأولى مع مدغشقر. المرتبة الثالثة لإثيوبيا ب6 نقاط. أما النيجر ب3 نقاط. مجموعة تبدو أنها صعبة. مجموعة المنتخب الإفريقي النيجيريا ب8 نقاط. المرتبة الثانية للبنين. المرتبة الثالثة والرابعة يحتلها كل من سيراليون والبنين. الكاميروني. إذا ما ميز هذه الجولة تأهل 4 منتخبات عربية: الجزائر، تونس، المغرب، مصر. ألف مبروك لهذه المنتخبات. ستكون مقابلتين قادمتين، مقابلة استعراضيتين أو مقابلات تدريبية لإقصائية كأس العالم بقطر إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله. يرجى الاشتراك في قناتنا وتفعيل الجرس ليأتيكم جديدنا في القناة.